انا من شفتك وقف بي الزمن. انت صح انسان بس جنك وطن، عايش الحال وعصف بي هواك، شاني وحطني وفتح قلبي وسكن، وما بقى بروحي اثر للماضي ذاك. كل الاشياء القديمة تبخرن، جبتهم حتى يملون الفراغ. الفراغ اشرف طلع واطيب وحن، لا دربهم ماي لا نسمة هواء، لا ارض خضراء ولا الوجه الحسن. منهم اداريتهم دفعة بلاء، والبقية اعلام مدفوع الثمن. وبين خايف بين ماثق الى ان صرت قدامي والبصدر اطمئن. احنا صح وجه بوجه ما ملتقين، بس احس ارواحنا هواي التقى.